بلدي، ودائما بحافظ على الممتلكات العامة في بلدي. وأنا بحب أخرب وأكسر ضوء الشارع مع أصحابي بالحارة. أنا دائما بحافظ على النظافة في بلدي، لما ألاقي وسخ على الأرض بحط دائما في سلة القمامة. أنا بحب أرمي كل الوسخ تبعي على الأرض في الشارع. أنا دائما بحافظ على الخضار والطبيعة في بلدي وبسك الأشجار والورود. أنا كل ما أشوف زريعة أو وردة بقطعها. أنا دائما بشجع البابا إنه يوقف على الإشارة الضوئية وما يطلع على الضوء الأحمر. أنا دائما بحكي للبابا يطلع على الإشارة الحمراء. أنا لما أنزل ألعب بالحارة بحاول قدر الإمكان ما أعمل إزعاج للجيران. أنا دايماً بروح مع أصحابي منرن على الجيران ومنهرب.